مستحيل تطلع على وقت وترجع على وقت. طيب صاير معها مشان تاكسي متأخرة. عادي عادي. قلت لها okay. قام هي شو بتقلي؟ قلت لي مدام حطي لها الشنطة برا خلينا نعمل فيها مقلب. والله متحمسة تعمل لها مقلب. لأنه دانا على طول يا بتاكل رعبة مني أو من باب من ريتشو، على طول بيصير فيها المقلب يعني. فهي قالت بدها تعمل مقلب بتنكسو. امبارح كنا عم نمزح معها ونقول لها انه انت اذا ما جيتي على الساعة 3، فقالت لها دانا بدي احط لك الشنطة. بتنزلي؟ okay okay، انا ما انا اشوفك يا ماما. ايوه. انا برجع. معلش. okay خلصت. هلا خليني احضر الجبنة نحط هاي للرفاق. ايه بدنا ندفيها، دفيها يا عمي دفيها، ما صح. انا خليني اجيب الجبنة وخلطهم. يا رب اتحسن، يا رب. اخذت الادوية واخذت الحديد، ما ضل شي ما اخذته. مشكلة اذا ضليت هيك والله لك عم قاوم، ما بدي اضل هيك تعبانة ومريضة والله، بدي اصحصح. يي معلقتين نشا كمان اذا بتحبوا فيكم تحطوا. شو هو؟ نشا. ايه مشان تطلع مقرمشة. بس هي بتطلع مقرمشة. يعني بدون نشا تطلع مقرمشة. بورجيكم القوام تبعها كمان. هلا هي أول كاسة مي، بدها مي كمان. شايفين كيف العجينة؟ شلون صارت؟ حط نص كاسة ما نكتر. إيه لكن يلا. شايفين نص كاسة اللي حطيتها ماما. اسمع. طبعا حسب الطعيم ماما، الطعيم بياكل أكثر. ايه. بيكسر أكثر. الطحين هو أساس العجينة كلها. لهون الجبنة أنا عاملها لماما، بدي أحط قشقوان الموزاريلا هي. ايه وعكاوي. عكاوي محتارة إذا أحط ولا لا. هلا أنا كنت زمان أعمل عكاوي وموزاريلا بس. ايه. ما كنت أحط قشقوان. عمل لي ريتشو ضيف الصفرة، أنا بحس الصفرة دسم. جدر الصفرة، شو اسمه، بحسها إنه حتكون ثقيلة كتير. بس ما تكتري تحطي معها. حط يعني؟ فيك تحطي. ما صار كثير. كم نوع جبنة بدي أحط؟ هلا هي رح أبرشها كلها وحطها مع الموزاريلا. هلا العكاوي كرمال الملوحة. الملوحة. حط برأيك بقدونس. هاتي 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 نعمل. شو اسمه؟ برأيك حط بقدونس ولا نعناع ولا بركة؟ شو حط؟ لا عادي يمي بعملها. بس شو نحط بقلبها؟ أنا محتارة. انت كل مرة ديرها شو بتحطي؟ والله كنت أعملها مرات بقدونس ومرات حط أنا نعناع. بفضل ولا بقدونس. مرات هون كيف بدك تفرزيها؟ مرات بحط بنعناع يعني هيك، بس أكيد مو حبة بركة. حبة بركة في عندك بالجبنة ماما. إيه بس شباي، إنه بدها خفيف. جبنة بدها حبة بركة. بس قصدي خفيف الحبة البركة إيه. فيها. خلص من هاي وعمل بعد العكاوي ونضيفها. أساسا هي ما بتصفى شي، أنا بغسلها. إيه، شو ما تصفي؟ ما بتصفي كثير ما. دور واحد. برأيك ما نغسلها؟ لأنه بتذوب. لا، لأن عندك كمية منيحة موزاريلا وهاي. يعني شو بدها تصفي هيك؟ هلا بعد ما تصفى بعد ما تبشريها. طيب okay. برأيك نعمل قياس؟ أنا كان بدي الصغير. هاد ايه. 20. هاد. بس ما لقيت منه كمية. اعملي الاثنين مو مشكلة. شوفي حسب الحشو اللي عندك ماما، إذا في بدك ال roll كبدة الأكبر. ولا. وفي ال roll الأكبر. اللي هو هذاك. هلا هذا فيك ماما، فيك تعمليه اثنين اذا بدك. عرفت شلون؟ بتقصيها هيك مثلثين. فهمت علي؟ مثلثين ماما. ها؟ وبتلفيها. TV. يلا. أزبط، شو بدها؟ لا، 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 TV، TV، TV يلا حبيبتي، نشوف. TV. يلا تاتا، يلا. خليني اخلص هي. لا انا، تعي يا عمري، مالي غيرك انا. تعي بدي اشيلي كفاية الجبنة. بدي اشيلي هي وبدي اشيلي هي. ايدي صارت توجعني والله. لا مو تضبيهم، برشيهم شيل، ماني قادرة والله. خليني تعملهم مشان نبلش لف بالرقائق. دانا بسم الله رعبتيني امي، اقسم بالله. ايش صار؟ انت احترقت من الشر. فداك فداك ونكبة القهوة. رزق رزق. شوفوا لي دندو بيخلي لي عيني على دانا. والله دانا ما في منها دندو. خلصتهم، تعالوا نضيف عليهم زيت موتزاريلا، نخلطهم. قال دانا، دانا انت ليش تشتغلي؟ عادي ارتاحي. قلت لها بدك تشتغلي عني هدول يعني؟ حرام هي انا بدها تساعدني، عرفتوا؟ قلت لها هدول ما خرج تساعدوني فيهم، يعني رقائق الجبنة وكذا. لا والله دانا بيطلع معه ولو. دانا ما في منها دانا. لا عن جد. والله لما لفت معي يلانجي، والله انت على يلانجي بدي اروق عليكي. لا انا بعد بقول لها احبك عادي مني. ها؟ والله تعودت عليكم يعني. يا عمري لا تعودنا عليكي، هي حرام تساعدني بشي، مش شايفتني مريضة؟ قلت لها انه ايه خلاص لازم اعلمها والله على التفريزات وهيك اشياء بتصير بتساعدني. شو كمية شوان، كميتها منيحة. بدي اخذك معي على سوريا. ليش انت امتى رايحة على سوريا؟ خلاص نسيت والله. والله نسيت. يا تتركي مدام؟ ها؟ تتركيني يا دانا؟ خليني اروح مع ماما. شو؟ والله. لا بشوفها سوريا. ايه بدي اشوف بدي اشوف سوريا يا حبيبتي يا عمري. معي كيف كثير يا دانا. مدام بس دقيقكم اذا بتصيروا امريكا اوروبا دقيقكم. شو؟ اذا بتصيروا اوروبا امريكا بركي تسافروا على دقيقكم ودونا معكم. اقعدك معي يا عمري، انا بقيت لك هون، قعدت لك هون، ماني رايحة مكان. روكسي. روكسي بيسافر معه جواز سفر. معه جواز سفر احسن مني. كأني شوي تحمس. يا عيني عليكم يا عيني. هذا جوزي العزيز. وين ما اجت دكتورة؟ جاي على الطريق. اكيد عجقه وهيك بدها شي 3 ساعات، بعرف حافظان حافظان الحركات، حافظهم كلهم، حتى دانا ما تفكروا يعني كلهم. مرحبا حماتي، حياتي. شو هلا فايقه يا عروس؟ لا. صار عم تعملي قهوة؟ طيب مو بس عملت كيسو عروس، انت مسوي امك كمان عروس. لا امي فايقه من امتى؟ مضبوط انا؟ ليش يا حماتي؟ ماما عروس، ماما كبيرة عروس. ايوه. وينك؟ قال دانا بتعمل مقلب بتنكيسو. حبيبي لا تحكي كثير مشان صوتي. تحط لها الشنطة برا. هي امبارحة قالت لي إذا انت جيتي بعد 3 بتلاقي الشنطة برا. ايه. عرفت؟ انت شربتي امبارح بارد؟ انت عم تحكي معي بس انا مخي وعقلي وين داخل بحجرتك انا. لا ما شفتي، شفت مكتب السيارة. ايه. شفت الحديد. اكلت برتقال. إيه، بكير. وفطرت. شربتي عصير برتقال؟ لا اكلت برتقال، ما شربت. اكلتي اكل افيد. ايه برافو عليكي. ليك حتى ما حسيت. قلت لها بيض اكلت وشربت الدواء. كلهم دكاترة بس. ايوه. ايه. طب خلص هلا شو عم تعملي طيب هلا؟ شو عم بعمل؟ ريتشو كنت نسيان هذا هاي شو اسمه؟ لا تعيطي لا تعيطي، وطي صوتك وطي صوتك. الروح هاي كلها كنت نسيانتها. فيومين يعني راحوا مني التفريزات. بدي اخلص عملت عجينة سمبوسة ولا بدي اعمل رقائق الجبنة؟ okay okay اعملي اعملي يعني هلا بدفع منك شو بدنا ناكل شو بدنا نسوي؟ هلا انا اكلت وجبة صغيرة مشيت حالي. قلت لك بدك تجيب seafood. وين منى تيجي ام ال seafood بدنا نطبخ على مزاجك؟ ما بدنا الاكل كثير والله، بس روح جيب روبيان وبس. باقي بطاطا، رح تعمل بطاطا ورح تعمل بيض. يلا بنجيب روبيان. وللأولاد بدي أعمل معكرونة بلحمة. جيبه هو كامل ولا قشره عنده الروبيان؟ اكيد بدنا نقشره، شو بدنا نقشره؟ والله ما بعرف. بننظفه ونجهزه، بدنا ننظف لكم اياه هونيك ونظبطه، هون بس كبوا عليه مي وروحوا له. طيب خليني اطلع اعمل shower. عرفتي؟ شوف الحال عطس. بدك تعطسي؟ كثير عطسة، بس عم بعمل رومانتي شو ثواني، عطست عطست بس تتزوجي غير عطست. هو غير هيدا، استني لا تعطسي. هلا عطست. بلش والله عطس عطست ما تغيرت. حبيبي عم تحكي على رجعت لكم، حسيت حالي ورطت حالي بكمية كبيرة. تقول لي ماما لا مو كثيرة. عادي يلا. يا ربي. طيب شوية. الشنطة نزلتيها؟ بعت لك لنا يا دانا. حطيها حطيها برا. برا وين؟ حطيها جنب الباب. برا برا؟ لك مو برا برا. باب الشقة. البرا برا، مش حيفكروها زبالة وياخذوها. عرفتي شوف كثير طيب الأوريجانو. حطي حبيبتي حطي. ما فينا نكتر كثير كمان مشان ما يمرمر. لا امي ما شاء الله الكمية منيحة. إذا خلطهم كلهم مع بعض بزبط. هلا رح اعمل هاي الطريقة سمبوسك جبنة ما سوينا. تحطي لها فلفلة شي؟ فلفلة شو حمراء؟ لا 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 قصدك بس هاي. لا لا خلص ما حطيتي هاي، بحس انه بلا. خلص عشان نضل طعمة الجبنة ما نروح هاي. هلا شوفوا في هاي طريقة الجبنة وفي طريقة ثانية بتنطبخ هديك للسمبوسة. صراحة لسه ما جربتها. هديك على السمبوسة بتطبخيها على النار. ايه ما جربتها لسه، مفكرة اجربها هاي السنة. عشان ما بدك انه بدك تمزحي؟ ايه لا تخلي ما يحكي بابا. لا ما راح يحكي شيء. عادي. إنه ليش مزحتي معها هيك؟ عليك الامان. ليش هي ليش تمزح معك عادي؟ انا رايح اشرب قهوة يا جماعة بالاذن منكم. بلش وجع راس، خليني اخلص هدول بايدي بسرعة. بشو مؤثرة؟ برأيك بشو مؤثرة؟ خبريني لشوف. انت خبريني. جوعان. انا كثير جوعان. انا رح قلك بشو مؤثرة. ما زال شايفتيها انت مثلا ما أنا مؤثرة بالرقص بالغناء. وانا حسب نظرتي للموضوع انا شايفة انسي هدول كلهم هي مأثرة فيكي اكثر شيء. اقسم بالله جاني يعني مجننتها ننوج. ليكو ليكو القهر اللي جواها. على فكرة انا ليش رديت؟ دخلت على ردودها، سوى ماني بشخصها هي، اسلوبها ردها قذر، ردودها كلها قذاره اقسم بالله. من طبعا بصنفها من اتفه لهدول بجرح، ومن اتفه يعني، بس بعطيكي تصنيف حلو بينات التافهين بردودك وبهيك حرقه دمك ننوش والله العظيم. انت ليك رح تموتي، رح تفقعي، ما عندك جزء من اللي هي عملته بحياتها. لهذا السبب رح تموتي وتطقي. وان شاء الله امثالك بيروحوا قهر غير قهر، رح تلطشوا مثل ما لطش غيرك. نحن ما بنحب.